السلام عليكم حبايبي، يا رب تكونوا طيبين ومن ربنا قريبين. نبدأ بالصلاة على الحبيب. جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية يا رب. النهاردة معانا السبانخ، هنعمل سبانخ إن شاء الله تعجبكم. معانا بصلة صغيرة مبشورة، ومعانا طماطم معصورة، ومعلقة توم، ومعانا طبعا الملح والفلفل والكزبرة. حطينا معلقتين سمنة وحطينا عليهم معلقتين زيت، وهنحط بصلة يعني متوسطة كده، وهنفضل نقلب فيها كده. عايزه اقول لكم يعني بتبقى اللهم بارك طعمها حلو قوي. خلاص، يعني التومه دي مش بنحطها من الاول. السبانخ اللهم بارك لسه نازله، فطبعا منها جديده بقالها كتير، ما الناس ما عملتهاش يعني. وحتى اللي حاطط في الفريزر مش بتبقى طبعا اكيد الحاجه هي ولسه كده جايبينها فريش، مش زي لما بنطلعها من الفريزر. فاحنا عاملينها النهاردة خضار برضو من الحاجات المغذية يعني. حطينا ملح وحطينا فلفل وحطينا كزبرة ناشفة، وقلبناهم كويس، وحطينا طبعا معلقة الثوم زي ما شفنا كده. حطينا الطماطم عليها تتسبك، وبعدين هنحط عليها السبانخ. عايزه اقول لكم طعمها جميل جدا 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 يعني اعملوها يعني بالطريقه دي، وهي بصراحه السبانخ بكل طرقها جميله. يعني احنا عملناها قبل كده بالطريقه الصعيدي من غير تسبيكه ومن غير اي حاجه، بطشه التومه بس. معانا طبعا دي حزمه كزبره، او نص حزمه كزبره ونص حزمه شبت. بتديها طعم حلو قوي قوي على فكرة، والشبت بيديها طعم حلو قوي وريحة حلوة قوي. آه، خدوا كده غالية حلوة، وبعدين ضفنا لهم الشوربة بتاعتها، وخلاص كده هتستوي تمام. ما شاء الله يعني. حاجة من الخضروات الجميلة جدا ومغذية ومفيدة، كلها حديد للولاد. هنضيف عليها معلقتين رز، ويا سلام لو حطيتي مكان معلقتين الرز دول معلقتين فريك. بيودوها في حتة تانية، بيخلوها طعمها جميل جدا جدا. بصراحة انا ما لقيتش عندي الفريك، فعملتها بمعلقتين رز برضو يعني بتبقى حلوة برضو. وده الخيار اللي احنا كنا مخللينه، وعملنا جنبها رز وعملنا جنبها الفراخ. طبعا عملناها كذا مرة مع بعض، ولكن الرئيسي النهاردة والأساسي طبق السبانخ. يا رب الوصفة تكون عجبتكم. يوم مباركة علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية، وشكرا ليكم. ويا ريت لو وصلتوا لغاية هنا فضلا ليس أمرا تحطوا اللايك، وما تنسوش تصلوا على الحبيب. وشكرا والسلام عليكم.